النهارده اول يوم دايت وربنا يستر، ادعي لي. عايزه اقولك ان انا كل ما اقول يا دايت وكل ما اجي ابدا دايت مش عارفه ليه بقعد افكر انا نفسي في ايه وعايزه ايه وعايزه اجرب ايه، مع ان انا اصلا مش كده. ده بقى مش انا، ده 2 كومنتس جولي الصبح. قعدت افكر في الكومنتس دي واشوف احنا قد ايه متشابهين. كلنا كده على فكره، انتي مش لوحدك وانتي مش لوحدك، انتوا الاتنين عارفين نفسكم، كلنا كده. ودايما بقول لكم ان المشكله هي نقطه البدايه، وانه الفكره كلها في ان احنا بنفكر واحنا رايحين نبدا دايت احنا هنتحرم من ايه، مش نقدر ناكل ايه. ولو فكرنا احنا نقدر ناكل ايه وكتبناهم هنلاقيهم كتير جدا جدا جدا. حاجات كتيره قوي اقدر اكلها طالما انا معتمده على نظام غذائي كامل ومتكامل، وهبتدي اعمل دايت من اكل البيت. اكل البيت ده فيه ايه؟ فيه كل الخضار اللي ربنا خلقه، في كل الحاجات الحلوة الطبيعية زي الفاكهة والتمر والعسل، كل حاجة. طب جربي كده، جربي تكتبي المسموح والممنوع وهتشوفي ان المسموح كتير قوي، وان احنا بس اللي حاشرين نفسنا في حته صغنونه قد كده مخليانا دايما حاسين بالحرمان، حاسين ان احنا داخلين على مجاعه، مش هناكل مش هنشرب مش هننبسط، ما فيهاش ايس كريم، ما فيهاش اي حاجه لذيذه، وهي اصلا الدنيا مش مستاهله. فعلى ايه بقى اعمل دايت اصلا؟ اكتبي بس وركزي فقد ايه ربنا خلق لنا حاجات كتيره جدا نقدر ناكلها عادي جدا واحنا عاملين دايت. بعمل ايه دلوقتي؟ بقطع ليمون، كرفس كده اهو، الكرفس اهو، اهو الكرفس موجود اهو، وسبانخ. اوكي، ده العصير الاخضر اللي هعمله النهارده. بينزل الميه الزياده اللي في الجسم، يعني لو جسمك معبي ميه هتنزل. وبلاش تقولوا لي بقى نبدله بايه، بدلوه بقدونس بس مش زي ده، ده فايدته اعلى بكتير. شويه سبانخ وليمون. ما بشربوش على الريق، ممكن اشربه كل يوم عادي، كل يوم اخد كوبايه مش هيجرى حاجه. ممكن نخليها يوم او يوم لا، زي ما اتفقنا. بينزل الميه الزياده اللي في الجسم، ممكن يبقى بيعلي الحرق. لو انا شخص ما بيشربش ميه كتير فبالنسبه لي ده شويه ميه حلوين، شربت في اليوم مثلا كوبايه كبيره كده، فدي حاجه لذيذه وكويسه جدا. ف فيتامينز، مينرالز، حاجات كتير. المهم بقى نرجع لمرجوعنا. الدايت من البيت نعمله ازاي؟ مثلا وجبة الفطار، هصحى الصبح هاكل بيض. البيض ده ممكن يبقى مسلوق، ممكن يبقى مقلي عيون، ممكن يبقى بالسبانخ، ايوه ممكن يبقى سبانخ ومشروم، ممكن يبقى شكشوكه يعني بالخضار كده بتاعنا والطماطم كده عادي. يعني اهو فقره البيض كلها ما فيهاش اي حاجات حرمت منها. ممكن احط عليه رشه جبنه، ممكن اكله بقى بالعيش، ايوه اتفضلي كلي معاه ربع رغيف. البيض ده لما هتاكليه، بس هو البيض اللي بيشبع اكتر بيبقى المسلوق بصراحه. لكن برضو لما هحط بيض وخضار وكده مع بعضه، حته جبنه وكوبايه شاي بلبن او نسكافيه ايا كان بتشربوا ايه، الدنيا ما خربتش. انت بقى تصحي كل يوم تفطري كده. انت لو فطرتي الفطار ده مش هتجوعي. ادي فقره الفطار. عندك ايه كمان؟ يعني انا شوفي اديتك كام فقره، كام حاجه، كام اختيار للبيض، كل انواعه تمام معاكي جبنه، معاكي زبادي اكسترا، تمام. هاجي بعد شويه لو جعت اقدر اكل فاكهه، واقدر اكل فاكهه وزبادي، واقدر اشرب رايب، واشرب ميه طبعا كتير. وايه كمان؟ عايز تاكلي سلطه مثلا بتجوعي قوي فبتفطري بدري، كلي سلطه. عايز تاكلي سلطه تونه، كلي سلطه تونه، كلي سلطه عليها فراخ، كلي اي سلطه فيها بروتين، مفيش اي مشكله. عايز تاكلي بيض تاني، كلي بيض تاني، مفيش اي مشكله خالص. ده في حاله ان انا جعانه. وعلى حسب انا بقى بفكر كده بيني وبين نفسي، وانا جعانه كده انا عايزه اكل ايه؟ جعانه جوع قوي، ولا عايزه سناك، ولا عايزه حاجه حلوه، ولا عطشانه، ولا عايزه حاجه مسكره؟ انا عايزه ايه بالظبط؟ وعلى اساسه بقرر. هاخد زبادي عليه معلقه عسل صغيره، عليه فاكهه، اوكي. هاخد الجريك يوجرت او الزبادي العادي، مفيش مشكله. هاخد الفاكهه بس، اوكي. هاخد سلطه بس، اوكي. وهكذا. هتقل في السلطه ويبقى فيها بروتين عشان جعانه ميته من الجوع، اوكي. كل ده تمام. هنيجي عند الغدا. طبخه ايه يا ماما النهارده؟ طبخه خضار ورز وسلطه. هتاخدي طبق الخضار بتاعك وتزوديه شويه. الرز هناخده 4 5 6 معالق رز، براحتك وانتي وشطارتك. الماكسيمم بتاعك 6 معالق من المعالق اللي بناكل بيها. لو قللتيها شويه تبقي شطوره. طبق خضار
شويه زياده. كلي خضار اكتر، اعملي طبق السلطه او شوربه خضار، زودي في الخضار على قد ما تقدري. ابتدي بالسلطه، كلي خضار، بعدين حطي رز على الخضار، اتغدينا، واختمي بالسلطه تاني. ها، عايزه سناك تاني؟ خدي سناك. بعد كده هتتعشي ايه؟ تعشي بقى جبنه قريش عليها طماطم وخيار وفلفل رومي ورشه زعتر، رايس كيك واحده، عايزه توستايه اوكي، على حسب برضو. قيسي انتي، فكري، شغلي مخك، شوفي الجوع واصل لحد فين. استنوا اجيب ميه ساقعه جدا وتلج عشان اعرف اشربه ويعني وانبسط بيه. انا كده كده مش بتضايق من طعمه خالص. لو عايزين تضيفوا عليه ربع تفاحه كيويهايه، عايزين تضيفوا عليه اناناس، عايزين تضيفوا عليه عصير برتقان شويه صغيرين، عايزين تضيفوا عليه كيوي، كل ده اوكي. بس بالنسبه لي هو كده سعرات على الفاضي، يعني ملهاش لازمه. انا كمان شويه ممكن ابقى عايزه اكل التفاحه دي او الكيويهايه دي احطها على زبادي بالليل، فما بحطش سعراتي كلها في حاجه واحده. ده كده سعراته ولا حاجه، ما فيهاش اي حاجه، ولا عسل ولا اي حاجه خالص. بشربه ساقع بشربه متصفي. لو انت شاطره وتعرفي تشربيه من غير ما يتصفيه اوكي، بس بصراحه هحس ان هو ممكن كمان يضايقني قوي في القولون، فما انصحش. لو عايزه تضيفي له كمان جنزبيل اوكي، بس خدي بالك لو عندك اي مشكله في المعده، لانه احيانا الجنزبيل بيبقى حامي شويه على المعده مع الليمون كمان. ولو عايزه تشربيه من غير ليمون خالص مفيش اي مشكله، مهم عندنا انك تشربي وخلاص.